إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شرحنا لهذا التسجيل هو شرح مبسط لموقع افتتح حديثا تقريبا منذ 4 أيام. موقع ربح مجاني يهديك 50 دولار كفور تسجيلك في هذا الموقع، ويمكن لك استثمارها ثم استخراج الأرباح التي تتحصل على استثمار هذا البونص المجاني من الموقع. يقول الموقع: إذا تسجلت فور تسجيلك في هذا الموقع ستربح 50 دولار. والتسجيل يكون عبر الجوجل أو تويتر أو الفيسبوك أو عبر هذه المواقع كلها. وكذلك يمكن لك الربح من هذا الموقع 18% على المحل الأول، والمحل الثاني 5% إذا استثمروا في الموقع. وكذلك يمكن لك ربح 30 دولار إذا سجلت فيديو خاص بهذا الموقع. إذا على بركة الله سوف نشرح كيفية التسجيل في هذا الموقع، وكيفية ربح 50 دولار و30 دولار لتسجيل في فيديو ووضعه وإرساله للموقع. كيفية التسجيل؟ ما علينا إلا الضغط على إحدى هذه المواقع. أنا أضغط تسجلت من قبل وتحصلت على بونص 50 دولار من هذا الموقع، لذلك سأضغط ويدخلني مباشرة. أنت كذلك إذا أردت التسجيل تضغط مثلا على الفيسبوك هكذا، ثم سيوجهك فور ضغطك على إحدى تلك المواقع لواجهة الموقع. كما تلاحظون أنا استثمرت، تحصلت على 50 دولار. سوف نشاهدها. نضغط هنا. يقول لي الموقع: سأضغط على معلومات هذه 50 دولار التي تحصلت عليها من فور تسجيلي في هذا الموقع في 1 من شهر 11. استثمرتها وستنتهي مدتها في 4 من 11 2017. ربحي اليومي 0.6%، وإجمالي أرباح 0.9، يعني دولار في ظرف 3 أيام بدون فعل أي شيء. يمكن لك تسجيل فيديو عبر هذا الموقع لتتحصل على 30 دولار. تأتي إلى هنا السيتينج، تضغط ثم تحمل مثلا عنوان أي فيديو. الفيديو الخاص بك الذي سجلته هذا الموقع، كما أفعل أنا حاليا لأتحصل على 30 دولار. وثم آتي إلى هنا وأضع رابط عنوان الفيديو الخاص بي. سأتحصل على 30 دولار إذا كنت أشرح الموقع تفصيليا، وإذا لم أشرح الموقع ككل شرح تفصيلي كله، سوف تتحصل على 10 دولار. ستجدها بأنك ستجدها هنا لكي تستثمر كذلك. أنصح كذلك بعدم الاستثمار حتى تتحصل على بونص آخر من الموقع عبر نشرك لهذا الموقع عبر حسابك الفيسبوك أو موقع آخر. كيفية ذلك؟ أنا ربحت 5 دولار لأنني نشرت هذا الموقع عبر حسابي سيمو فوزازي. نشرته مرة واحدة وتحصلت على 5 دولار أخرى. يعني أنك إذا أردت الاستثمار يعني يجب انشر هنا. كيفية النشر؟ هكذا تضغط على أوفريس، ثم ستجد هنا الفيسبوك يشبه هكذا، ثم تضغط تحت علامة الفيسبوك بوبليس، ثم تضغط على الفيسبوك مثلا هكذا، وتضع رابط الإحالة الخاص بك هنا والمنشور، وتضغط بارتاجي. أنا نشرته لن أتحصل على أرباح لأنني نشرته من قبل. رابط الإحالة الخاص بك ستجده هنا أفليتور بروغرام. تنسخ هذا الرابط لأنه رابط إحالة الخاص بك ستجده هنا. ولدي
شخصا تسجل عبر، سوف نشاهد يو ريفيرال. هذا الشخص وهذا الشخص، يعني هذا الشخص تسجل عبر رابطي، من خلال رابطي عبر الجوجل، وهذا الشخص تسجل عبر رابطي من الفيسبوك. يقولون verified، يعني أنه ليس مفعل. إذا استثمر هذا الشخص أو هذا الشخص سأتحصل على 18% من المبلغ الذي استثمره. هو مثلا استثمر $100، سوف أتحصل أنا فور ذلك على $18. وإذا استثمر المحال تحت المحال الأول، سوف أتحصل على 5%. كيفية نشر الفيديو كما قلت سيتينج. وكيفية الاستثمار، ما عليك إلا الضغط على هكذا وتضغط هنا، ثم يقول لك الموقع إذا استثمرت، إذا أردت الاستثمار في الموقع ستجد المال هنا. سأريكم كيفية الاستثمار إخواني. وإذا تحصلت على $50 وكذلك $5 هي $55. وإذا أردت الاستثمار تضغط كما قلنا هكذا، وتضغط هكذا، ثم تأتي إلى يو بالانس، لأن المال الذي تحصلت عليه من الربح المجاني. تضغط هكذا ثم تعلم على 50. يعني أن يمكن الاستثمار حتى $5000، لكن أنت كربح مجاني تعلم على $50 التي تتوفر عندك هنا. ثم تختار 3 أيام، لأن الحد الأقصى 15 يوم. أنت تختار 3 أيام. 6 في ربح 0.6% كربح قار لجميع الأعضاء الذين يتوفرون على أرباح مجانية. ثم تضغط مثلا هكذا ماك ديبوزيت، سيحولك تكمل العملية لتستثمر البونص الخاص بك. سوف تتحصل على أرباح 0.6% يوميا. كيفية الاستثمار، ما عليك إلا الضغط على التوب إب هنا. إذا أردت الاستثمار في هذا الموقع تضغط على توب إب كما قلنا. ويمكن لك الاستثمار في هذا الموقع من يوندكس موني والفيزا كارد الخاصة بك والماستر كارد الخاصة بك والبيرفكت موني والبنك الباير وبنك الكيوي وأبناك البيتكوين، وكذلك هذا البنك لا نعرفه. إذا أردت الاستثمار ما عليك إلا الضغط مثلا البيتكوين. نضغط هكذا، ثم نضع المبلغ الذي نريد استثماره، ثم نضغط هكذا. يرسل لنا الموقع هذا العنوان لغاية من 1 إلى R، وننسخه، ثم ننسخ المبلغ كذلك الذي نريد استثماره، ونذهب إلى أبناك البيتكوين الذي توفرنا نرسل له المال. لكن أنا كمبتدئ في هذا الموقع لا أنصح أحد بالاستثمار. أنا أردت شرح هذا الموقع لأتحصل على $30 فوات تسجيل الفيديو لهذا الموقع، وكذلك لإفادة الغير، لإفادتكم. لا أنصح بالاستثمار في هذه الفترة، لنرى أشخاص أجانب يستثمرون في هذا الموقع ويسحبون منه عبر اليوتيوب، عبر شروحاتي لهذا الموقع. كهذا الشخص سأبين لكم بأنه استثمر في هذا الموقع وتحصل على أرباح وسحب. مثلا ها هو يخبر بأنه التفاصيل في هذا الموقع، يوري بأن أرباحه هو استثمر $500 وتحصل على أرباح $65. يعني يتوفر على $65 في الربح المجاني و$500 الذي استثمرها. كيفية الاستثمار قلنا نضغط، ما علينا إلا الضغط على توب إب ونكمل العملية. وكذلك إذا أردنا السحب من هذا الموقع نضغط أوتيل.
لنسحب. كيفية السحب مثلا إذا أردنا السحب إلى يندكس موني والفيزا كارد والماستر كارد والبيرفكت موني والباير وبنك الكيوي البيتكوين، ما عليك سوى الضغط على إحدى تحت أسفل هذا البنك إذا أردت السحب. مثلا إذا أردت الحد الأدنى للسحب هو $10 من هذا الموقع. ثم تضع هنا عنوان محفظتك من الأبناك التي شرحتها من قبل، وتضع المبلغ الذي تريد سحبه، ثم تضغط أوتيب. يعني هذا الموقع أراه أنه سيتهافت عليه الأجانب بكثرة، لأنني وجدت عدة أناس شرحوا هذا الموقع على في اليوتيوب. وهنا يبين لك كم مبلغ استثمار الأعضاء إجمالي وكل شيء. وهذه بعض الفيديوهات لأشخاص يمكن لك الضغط ومشاهدة فيديوهاتهم التي وضعوها على قنواتهم اليوتيوب. إذا إخواني أخواتي، عفوا سأريكم شرح. يوجد كذلك التليجرام، مجموعة التليجرام سوف تجدها أسفل هذا الموقع، أو الضغط على هنا لمشاركة معلومات الموقع. تضغط مثلا على هنا، سوف يظهر لك الجروب الخاص بهذا الموقع، وهو كاش كوينت بانك. تجد المنخرطون في هذا الموقع يضعون شروحاتهم وأرباحهم وإثباتات السحب من هذا الموقع، يعني أنك تنخرط في هذا المجموعة تيليجرام. إذا إخواني أخواتي، كان هذا شرحي مفصل لهذا الموقع، ولا أنصح بالاستثمار حتى نشاهد إثباتات السحب لهذا الموقع. أنا أردت إفادتكم بهذا الموقع للربح المجاني فقط، وكذلك أن أتحصل على فوات تسجيل هذا الفيديو وإرساله للموقع على $30 إضافية لكي أستثمر، لكي يزداد ربحي من الاستثمار. السلام عليكم، إلى شرح قادم إن شاء الله.